أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم لأماناتهم والذين هم لأماناتهم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون وعهدهم راعون وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون والذين هم على صلاتهم يحافظون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون أولئك في جنات مكرمون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين عن اليمين وعن الشمال عزين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أيطمع كل امرئ منهم أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم أن يدخل جنة نعيم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم كلا إنا خلقناهم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون مما يعلمون مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب فلا أقسم برب المشارق والمغارب فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون إنا لقادرون إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم على أن نبدل خيرا منهم على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين وما نحن بمسبوقين وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا
فذرهم يخوضوا ويلعبوا فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث يوم يخرجون من الأجداث يوم يخرجون من الأجداث سراعا سراعا كأنهم كأنهم إلى نصب يوفضون إلى نصب يوفضون إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي ذلك اليوم الذي ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون كانوا يوعدون كانوا يوعدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم